انا وجدت ليه الماتيريال. يا والله ولدي تنوريك كيفاش تطاول على الجواد ديالك. ها انتوما، ها انا غنصايب ليه واحد الجدول غادي نقادو مزيان، غيولي عبره لكاع هادوك اللي قال لك اسيدي. مزيان عجبنا فيها، تشفينا فيها، تشفيتو فيا. اش بغيتو عندي تقطعوا لي رزقي؟ انا راه خدامه سيدي، خدامه على راسي، وكنعطي الناس امل وبصيص في الحياه. مساكن حتى تيفقدوا الامل وكتبان لهم الشوافه كيجيو عندها ويشكيو عليها. اش بغيتوني ندير؟ هذه هي الرساله ديالي في الحياه. المهم اول جدول راه قديتو ليه يا ولدي، انا غادي نوريك هنا، غنكتب لك التشهير بالغير، كتصور عباد الله ها بلا خبارهم بلا اذن بلا والو. السيبه زيد هنا الكارو الاخر غندير لك السب والقذف، كتعاير عباد الله. ما عارفش القانون الجديد، ممنوع تعاير ممنوع تسب، خصوصا الا كانت مرا وانت راجل. كحلتي هاد جبتي الصداع على راسك. ما تكون غير ديك الشوافه حليمه هي اللي مصيفطاك ليا، معانا عندي الكليان عليها واقيلا حرشاتو، ولا يكون هذا شي مسحور واقيلا طار منه السحور وجاء مجعور عليا. المهم السب والقذف والتشهير بالغير، وزيد سيدي درتينا شهرتينا في اليوتيوب، الشهرة في اليوتيوب، درتي لينا الشوهة، هربتي لي الكليان باش نعيش انا، باش نعيش انا. غادي نوريك وا والله ولدي، لا ما نطفك الحكه وتولي غادي كتهضر عا بوحدك. انا ما تسماش فاتحه الشوافه ها الشميعه، انا قاديت لك المسائل والماتيريال ونوريك الشوافات علاش قادين. راني درت عليك واحد الحضره وعيت على الجواد ديالي صحطوط وشحروط، وعاودت لهم كاع داكشي اللي درتي لينا، وراهم غضبانين عليك. ايوا طلبوا التسليم هذوك اللي كيشوفوا الفيديو. ها هو سكوتش كحل غدا دوز جام كحله، سمعتي ولا؟ وتكون عبره كاع لهذوك اللي غينوضوا يصوروا قال لك الشوافات والسحارات، قاهر السحارات، اتساع تيوساع. انا غنوريك اتساع وغادي ندير بك شكوى، وغنصيفط لك موالي الحال هما اللي غيقادوك وغيديوك فين تربى. نوض صحابك، القانون ما كيحميكش انت، كيحمينا حنا. ها واقف درتو ليك، ها شتيه على داك الفم اللي كيهضر، ها هو السويريته غادي نسد لك هذاك القفيل. ها ها هادشي درتو لك، شتي ولا؟ ها الشميعه ها القفل. ايوا دابا سيدي غادي نشعل هاد الشميعه، وما حدا كتحرق وانت كتحرق. يا لا ما خليتك تطلب السماح في اليوتيوب قدام الناس، ما بقاش انا فاتحه الشوافه. ها انت في المجيمر، وهذا غادي نرميه في البحر، ما تلقى ليه حتى تلقى هاد الساروت عادي تفك سحورك. مادام ما لقيتيش يا ولدي راك تبقى حياتك كلها مسحور، ونوريك